سلام بنات، كاملين لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غادي نعمل معكم هاد الطبق د الحمص اللي تيجي اكثر من رائع، بدون لحوم، بلا هراقم، بلا حتى حاجه البنات، ولكن تيجي بنين بنين ما تشبعوش منه. انا عامله معكم على الطريقه ديال واحد الشيف معايا في الخدمه، البنات باكستاني، عامله ما كاينش اللي ما تيحمقلوش عليه، تيجي اكثر من رائع وغادي ينفعكم في هذا البرد. فعلا تيسخن، تيجي غزال البنات. بلا ما نطول عليكم، خليكم مع المقادير وطريقه التحضير، ودائما الطريقه اهم من الوصفه. عندي البنات انا الحمص، واحد زلافه كبيره د الحمص اللي نقعتها ليله كامله في الماء، وعندي واحد نص فليفله صغيره خضراء مقطعه طروسه صغار، وفلفل نص فليفله حمراء حتى هي مقطعه صغار، واحد البصله اللي مشلضاها حتى هي، واحد 3 الفصوص ديال الثومه اللي مهروسين، زيت الزيتون البنات، والقزبر والمعدنوس، والحار هنا عندي الصلصه د الحار اللي يمكن لكم تعوضوها بالمزاود، هو تعمل فيها المزاود، انا ما متوفرنش ما عملتهمش. عندي هنا معلقه كبيره ديال الكوري، راه متوفر عند العطاره البنات في المغرب، اللي ما عندوش الكوري يمكن ليه يعوضوا براس الحانوت، معلقه راس الحانوت. عندي معلقه صغيره معامره ديال الخرق ديال الكمون، ومعلقه صغيره كبيره عامره ديال الخرقوم بلدي، معلقه صغيره ديال زريعه القزبر، معلقه صغيره ديال الفلفل الاسود، والملح على حسب الذوق، والسودانيه الحاره اليابسه. وعندي ديك الصوص هي راه هي حاره، كما قلت لكم هما راه تيعملوا المزاود ديال الحار، داك الخضر تيعملهم، تيقطع منهم واحد تيجي حار. هاد الحمص البنات تيقطع داك المزودات وتيعمل صحاح. عملت داك الزيت تسخن في الطنجره، وعملت داك البصله اللي قطعتها حتى هي مشلضه، ديك نص فليفله لان عندي الفلفلات كبار، راه عملت فليفله نص ديال الخضراء ونص ديال الحمراء. الا كانت عندكم فليفلات صغار يمكن لكم تعملوا وحده البنات، وحده خضراء وحده حمراء. خديت ديك 3 الفصوص اللي عندي مهروسين، غادي نعمل عليهم داك القزبر ومعدنوس، انا نعمل عليهم شويه ديال الماء ونطحنهم البنات. هايدا الطريقه، يعني راه كيف تيعملها هو، كيف عملت طبقتها معاكم، هي بكميه قليله عملتها. عملت هذاك الماء البنات وغادي نطحنهم مزيان، وغادي من بعد ما يتشحر لي تيتشحروا ديك الفليفله وديك البصله، يعني تيطيحوا لنا، يطيحوا مره يتحمروا، يتصوطاو مزيان، تصوطيهم البنات في الطنجره. عاد مباشره نعمل عليهم واحد مطيشه صغيره اللي عندي محكوكه، حكيتها، ونعمل عليهم داك الصلصه اللي طحنتها ديال الثومه، الخليط ديال الثومه مع القزبر ومعدنوس والماء. حنا تعمل هو في الخدمه الصلصه ميري. هذيك السكينجبير البنات الطري، راه عملت السكينجبير الطري، وريته لكم، يعني حكيته حتى هو وعملته، راه هو هذا اللي محكوك. لما كانش عندكم سكينجبير طري، عملوا سكينجبير يابس، مطحون، ولكن الا كان خضار راه تيجي احسن البنات، لانه هو تيعمل فيه سكينجبير خضار. عملت داك الصوص الحار، وديك كما شفتوا راه تشحرت لنا مزيان. ديك الكوريه البنات راه مهم في هذا الحمص، كما قلت لكم ما كانش عندكم تعوضوه معلقه كبيره عامره ديال راس الحانوت. علاش نقول لكم، انا قلت لكم هذا الحمص يعني راه تيسخن، تيجي سخون البنات وحار غزال ما تشبعوش منه. صافي من بعد ما عملت داك الصوص ديالي خليته تشحر مزيان، غادي نخوي عليه هذيك الزلافه د الحمص اللي عندي، والكميه ديال الحمص بطبيعه الحال تتوقف عليكم. انا ما عنديش البنات الطوماطي فريت، طوماطي، الصلصه ديال المطيشه. انا عمل هنا عملت مطيشه د الحكايشه، عملت معلقه غادي ندوبها في الماء ونخويها عليهم. الا كانت عندكم طوماطي فريتو من الاحسن البنات غتعملوا ديك المطيشه اللي عملته، وحده مطيشه وحده حبه اللي حكيتها، وتعملوا الطوماطي فريتو. لكن انا ما متوفرش عندي، عملت كما قلت لكم معلقه ديال الحك دعيشه وخلطتها في الماء وضفت عليها مرقت القياس اللي غادي يطيب فيه، وشديت على الطنجره ونقص عليها وخليته يطيب على خاطرو. هانتوما من بعد ما فسحت الطنجره، شو ديك المريقه تتجي خاتره حويره غزاله ملبيه، داك البصله مع داك الفلافل اللي عملنا لها تيجي فيها واحد المذاق غزال. هاد المرحله هادي شنضيف عليها، غنعمل عليها البيض،
عملت انا 4 البيضات، وانتوما البيض اللي بغيتو تضيفوا عليها تيضيف هو عليها البيض، وتيعمل عليها القزبر ماشي معبنوس، هذا القزبر عندي مقطع من الفوق، وغادي نغطي عليها ونخليها واحد 10 دقائق. يعني غلى لنا داك البيض، يتشرب لنا ديك المريقه، وعاد غادي ندوزو نشوفوا الشكل النهائي. كما قلت لكم، الا كانت عندكم الطوماطي فريتو البنات من الاحسن يعني عملوا عليها مطيشه. ها الحمص ديالي من بعد ما طاب تنوريكم داك المريقه جات خاسره البنات، جا حار. كما قلت لكم غادي ينفعكم في هذا البرد. الشتيوه داخله، الله يدخل علينا بالصحه والسلامه. تينفع هاد الاطباق هادو سخانين، تينفعوا في الحقيقه، تيجي لذيذ. طبق متكامل. داك البيض تيكملوا البنات، وكما قلت لكم من تعملوا البيض خليوه شي 10 دقائق يعني يتربخ في ديك المرقه هذا. وهذا هو الشكل ديال الطبق ديالنا اللي بلا لحم بلا حتى حاجه، ولكن تيجي واحد البنه خطيره. الحمص طايب زبده، مرقه خاتره، معلكه، المذاق غزل ديال ديك الكوريه البنات اللي قلت لكم يمكن لكم تعوضوه بالراس الحانوت. انا تنوريكم داك الحمص كيفاش طايب، تيجي واحد الطبق ما تشبعوش منه. هذا مع واحد البريرات ديال اتاي، كاينوا عندكم شي سردينات مقليين، يا سلام يا سلام. حتى لهنا تنتمنى الاقتراح يعجبكم، وغادي نضربكم موعد حتى الفيديو قادم.